لهم على قتل أهل السنة، وأنهم استباحوا معهم الأعراض واستباحوا معهم الأموال واستباحوا قتل الرجال والنساء. التاريخ يشهد بسواد تاريخهم الذين تآمروا هم على صلاح الدين ليقتلوه، هم الذين يعترفون بذلك، تاريخهم الأسود هو الذي يشهد لهم بذلك. إذن هم اليوم امتداد لتاريخ قديم، تاريخ أسود في القتل والذبح، يعيدون هذا التاريخ اليوم. أيها الإخوة، إن المسلم من أهل السنة والجماعة الذي يؤمن بعقيدة التوحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله لا يمكن أن يسلم أو يصدق أو يعطي أمانا أو أن يقبل أمانا من رجل يقول لا إله إلا علي ويعتقد، وهو اعتقاد النصيرية، أن عليا هو الله الخالق، وأن عليا هو الذي خلق محمدا، وأن محمدا هو الذي خلق سلمان، وهكذا أن سلمان هو الذي خلق من بعده ممن يقومون على أمر السماوات والأرض ويسمونهم بأسمائهم. هذا هو لب اعتقادهم. فكيف يجتمع في قلب مؤمن أن يسلم لهؤلاء أو أن يعطي لهؤلاء الصدق أو يصفهم بشيء من الأمان أو يأخذ منهم أمانا؟ لا والله، ليس لهؤلاء بعد الذي ظهر مما يبطلون من الحقد، ليس لهم والله إلا أن يقاتلهم المسلمون حتى ينتصروا عليهم بإذن الله عز وجل. فقتالهم اليوم فرض على المسلمين، فرض واجب على المسلمين، على بعضهم فرض عين وعلى بعضهم فرض كفاية. وقتالهم هؤلاء اليوم فرض على من حول بلاد الشام، ودعم هؤلاء المجاهدين الذين يقاتلون هؤلاء، دعمهم بالمال وبالسلاح وبالدعاء وبالأمور المادية والمعنوية وبالكلمة، فرض على المسلمين في كل الأرض. دعم هؤلاء فرض على المسلمين في كل الأرض، لا يجوز التقاعس عنهم. أيها المسلمون، حقيقة إن الذي رآه العالم اليوم ليس إلا جزءا مما في قلوبهم من الحقد الدفين على أهل السنة والجماعة، وأنهم مكثوا ما يقرب من 40 عاما وهم يحضرون لهذا اليوم ويجهزون لهذا اليوم، وهم ينتظروا هذا اليوم حتى يظهروا ما في قلوبهم من الحقد على المسلمين وعلى أهل السنة والجماعة. وجاء هذا اليوم ليظهروا ذلك. فما حال المسلمين؟ كيف على المسلمين أن يفعلوا؟ ماذا على المسلمين أن يفعلوا؟ كيف سيكون موقف المسلمين تجاه هؤلاء؟ أيها الإخوة، إذا كان هؤلاء كذلك فإن من ورائهم الشيوعية البائدة المنصلمة وبقاياها التي تتشبث بمبادئ الكفر في روسيا، ومن ورائهم الرافضة والبوذيين وعبدة الأصنام وعبدة الأشخاص في الصين. إذا كانوا هم هؤلاء كذلك فإن أولئك على ملتهم يدعمونهم ويؤيدونهم ويرسلون لهم السلاح ويمدونهم بما استطاعوا. وإذا كان هؤلاء كذلك فالعالم أيضا، العالم الغربي اليوم يقف أمام ما يجري، يماطل وينتظر ليرى الكف لمن تغلب، لأنه يريد مصلحته ومصلحة إسرائيل معه. لذلك فإنه ينظر في ميزان القوى ليقف إلى جانب القوي، يريد أن ينتظر، يريد أن يدمر بلادنا قبل أن ينهي حكم هذا الظالم الذي يقيم ويجثم على صدور المسلمين وجثم على صدور المسلمين في سوريا سنوات طويلة. أيها الإخوة المؤمنون، إن ما رآه الناس اليوم، إن ما
من محنة طويلة، محنة ليست باليسيرة، لاقى فيها أناس التهجير، لاقى فيها أناس القتل، لاقى فيها أناس من مصادرة الأموال، إنها امتداد عقود طويلة كان يعلمها أساسة الدول، ولكن الناس كانوا غافلين عنها. ظهرت اليوم بحقيقتها، هي حصيلة عقود مريرة مرت على الناس وعلى أفراد من الناس على مدى عقود طويلة، وجاء هذا اليوم لتظهر الحقيقة على ما هي واضحة للناس. أيها الإخوة، إذا كانت آيات كتاب الله عز وجل تخبرنا عن صراع بين الحق والباطل، فإننا نعلم أن فرعون الذي طغى في الأرض وقال أنا ربكم الأعلى حينما آمن السحرة وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون، قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. جاء ليذبح الناس وليموه على الناس، لذلك قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد، موه على كفره حينما قال أنا ربكم الأعلى، وموه على الناس أن هؤلاء الذين يقاتلونه وهؤلاء الذين آمنوا أن هؤلاء الذين آمنوا مع موسى من السحرة إنما هي مؤامرة. هذه المؤامرة يريدون أن يخربوا بها البلاد، يريدون أن يخربوا بها البلاد ليخرجوا منها أهلها، فظهر بصفة مسكين. وهذا الذي يحكم سوريا اليوم، فرعون صغير خلق لذلك الفرعون يظهرها ما يقتل به بيده المضرجة بالدماء البريئة، يقول إنها مؤامرة وأنها عصابات تقتل وأن الذي يجري إنما هو نوع من أنواع إيذاء الأبرياء من المواطنين، وهو الذي يفعل ذلك وهو الذي يذبح. أليس فرعون الذي سام بني إسرائيل سوى العذاب يذبح أبنائهم ويستحيي نساءهم، ثم بعد ذلك يأتي بصفة ما أهديكم إلا سبيل الرشاد، الإصلاح هو الذي يريده. وهكذا هي صفة الفراعنة الاستمرار. فمن الذي أيد فرعون إلا ملأ من قومه على خوف منه. وأما أهل الحق فهؤلاء الذين كانوا تبعا له قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن غالبين، يريدون المال، يريدون الدنيا، غير مقتنعين بفرعون، لكن أصبحوا سحرة وأمسوا شهداء. أصبحوا سحرة لما ظهر لهم الحق وآمنوا به عذبهم وربطهم إلى جذوع النخل وقتلهم وأمسوا وهم شهداء. فهنيئا لهم. أيها الإخوة، هذا هو امتداد للتاريخ في الصراع بين الحق والباطل. فانظروا إلى ما ذكره الله عز وجل لنا من أصحاب الأخدود كيف عذبوا، والقصة معروفة مشهورة. كيف كان الحق لما ظهر للناس وآمن الناس وقالوا آمنا برب الغلام، وحينئذ حفر الأخاديد في الأرض. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. هؤلاء الذين قتلوا الصغار والأطفال في الحولة، هؤلاء الذين يقتلون كل يوم في كل منطقة في سوريا، من أقصى الشمال إلى أقصى الجنوب، ومن أقصى الشرق إلى أقصى الغرب، في كل قرية، في كل بلدة صغيرة أو كبيرة، أجروا فيها قتلا ودما ومجزرة.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. ماذا ينقمون من هؤلاء؟ ماذا ينقمون من هؤلاء إلا أنهم يقولون لا إله إلا الله محمد رسول الله. لذلك فإنهم من أول الأيام كانوا يجبرونهم على أن ينطقوا بكلمة الكفر، فيقولون لهم قولوا لا إله إلا بشار والعياذ بالله من قولهم. كانوا يجبرونهم على ذلك فأظهروا عقيدتهم الباطلة. هؤلاء الذين ظهر منهم سليمان المرشد في القرن الماضي في القرن العشرين الذي زعم الألوهية وعرف بين الناس ودعا أتباعه إلى السجود له، وكان صنيعة المستخدم الفرنسي في سوريا الذين يعرفون ذلك ويقرؤون عن تاريخهم كيف كانوا يعبدون الأشخاص ويستحلون الخمر والزنا والربا ويبطلون الصلاة والصوم. ألا يعرف الناس ذلك؟ ألا يعرف الناس الذين ينزلون في رمضان فيرون المظاهر الطعام والشراب